On est le 6 décembre 2019, le vendredi, وحنا رانا في les grottes تاع تاع تلمسان. Bon appétit. يا شادي. انا هنايا فوق les grottes، les grottes راهم تحتها، دركا رانا فوق les grottes نعاد، les grottes تلمسان، les grottes عين فزا. حنا مين تجو les grottes تاع تلمسان y a toujours des petits souvenirs à acheter، منها تشرو des souvenirs، منها تعاونو. عليكم السلام خويا، الله يسلمك الله يحفظك. هنايا هكا تعاونو هادي la jeunesse، et c'est des travaux faits main. روعة إلهية سبحان الله. هنايا c'est les grottes تاع تلمسان نعاد. Faut apprécier سبحان الله. جماعة déjà راهم كاتبين منو كتابة على الصخور. Alors هنا c'est l'exemple في كلش. Ça sert à quoi bon باش تكتب اسمك ولا اسم تاع واحد اخر، مازال ما فهمنا. اللي يجي يشوف منطقة ولا معلم تاريخي طبيعي، الله يبارك، الناس راهي واعية، بصح التوعية ماهيش كاع كاينه، ما على بالناش الهدف تاع واحد يكتب اسمه ولا يكتب la date ولا على هما قبل. لو كان عرفوا القدامى، لو كان عرفوا كتبوا سماواتهم ولا ما كانش يسموهم ولا كيفاه. ايه voilà moindre des choses واحد شوف سبحان الله tellement beau، نزيدو حنا نضيعوهم. كي راه يشتاق باش يشوف هذه البلاصة. هنا رانا في les grottes تلمسان نعاد عين فزا، درنا la visite نتاعها. C'est vraiment très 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 beau. Je vous conseille de visiter cet endroit. مادام راه كاين ما كلاوش ليلو. هذا كاسكادوري. Non, non, mais c'est le club d'écotourisme Oran. On est le vendredi 6 décembre 2019. مرحبا بكم toujours معنا. Faut avoir une bonne imagination. تحسب مجاهد راه لابس السلاح نتاعه. Je sais pas اذا راكم معايا في l'imagination، راكم تشوفوا كيما انا راني نشوف ولا راكم تشوفوا autre chose. انا une fois شفتها باللي هكا مجاهد لابس السلاح تاعه، سبحان الله. شوف son visage، غادي نزيد نكبر لكم، شوف le visage نتاعه. جماعة on n'a pas grande chance parce que les grottes sont ثلاث غرف، الغرفة الكبيرة هذه هي الغرفة الكبيرة. كيما شابين شي شحال دير نخبط شوية تعال شوفوا. بلدية عين فزا ترحب بكم. هنا c'est les cascades تاع لوري جماعة. Le groupe à la gare. Désolé. خبرنا.